الحمد لله، بانتظار الفرج من عند ربنا، وباخد العلاج وربنا يستر. ما بيقولوش حاجة حبيبي، ما بيقولوش حاجة. ربنا يستر. كل اللي بتمنى ان ربنا يزيحني ان انا في ضغط. الحمد لله من الحب ده. يعني انا بقعد اقرا الكلمات المكتوبة واعيط من حب الناس. ربنا يخليهم يا رب. خلوا بالهم من نفسهم. على فكرة يعني لو بتحبوا نفسكم ما توصلوش نفسكم لحالة اللي أنا فيها. ده مرض لا بيعرف كبير ولا صغير، ولا بيعرف شخصية مهمة، ولا بيعرف إنسان غلبان. الرؤوس كلها بتتساوى عنده. من فضلكم اعملوا التعليمات، لأن فعلا إحنا في خطر كتير أوي. السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ دي اول رسالة صوتية من الفنانة رجاء الجداوي من داخل مستشفى العزل بالاسماعيلية، ودي اول صورة ليها. نتمنى لها الشفاء العاجل. بتطلب من كل الناس ان هم يدعوا لها يا رب ويتم شفاها على خير ان شاء الله، وهي وكل الناس اللي حصل لهم فيروس كورونا، ويا رب يسلم ويعدي الامور على خير وتنتهي على خير يا رب، اللهم امين. وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه ولايك للفيديو وتفعلوا الجرس، واشوفكم في فيديو جديد تاني باذن الله. باي باي.